بك معنا في العدد الأول من حصة تركي بالون، وين حنكون معك في رحلة استكشافية لمعرفة تجربتك الكروية وأبرز لحظاتك الخاصة في الملاعب. مرحبا بكم ونشكركم على الاستضافة هذه. من هو اللاعب شكري رميلي؟ شكري رميلي حارس مرمى نصر حسين داي حاليا. Voilà. كيف كانت البدايات ديالك؟ بداية تاعي كانت بلدية الهاشمية، ولاية البويرة، اللي كنت ثم مع الأصاغر. ومن بعد موراها طلعت لمولودية البويرة، من بعد موراها طلعت لشباب بلوزداد اللي أديت معهم 6 مواسم ثم، catégories كاع فوتها ثم، ودوك راني حاليا في نصر حسين داي ça fait عامين. بالعودة إلى أيام الماضي الجميل، كيف كانت تجربتك في نادي شباب بلوزداد؟ والله ثم شغل فوت les catégories تاعي كاع ثم وين تكونت انايا. واش راح نقول لك، شغل تكوننا، شغل خدمنا ثم مع les entraîneurs اللي نشكرهم على بالاستضافه هذه، والحمد لله. هل أنت راضي على أدائك هذا الموسم؟ هذا الموسم بالك واحد 60% ولا، مانيش راضي زعما 100%، mais الحمد لله. كيف تقيم أداء الفريق هذا الموسم وما هي أهدافكم؟ هذا العام كنا مسطرين، كنا دايرين objectif وحده واللي هي الطلعه، من بعد ما كتبش ربي. Sinon دوكا رانا نحوسوا على ال maintien ان شاء الله ونكونوا في البوديوم، والعام الجاي ان شاء الله تكون حكاية واحدة اخرى باذن الله. هل كانت لديك اتصالات من أندية أخرى، ولماذا كانت الوجهة نصر حسين داي؟ والله كانوا كاينين عندي، mais شغل كي تشوف نصر حسين داي، تشوف نصر حسين داي فريق كبير. انا شفت les gardiens بزاف خرجوا منها، سما انا قلت هذه هي اللي تعطيني الفرصة تاعي باش نبرز، والحمد لله كما كان الحال وجيت نصر حسين داي ولعبت اللي راني الموسم الثاني وانا نلعب، والحمد لله برزت فيها، الحمد لله. أفضل حارس عربي حاليا بالنسبة لك؟ بالك بومبوط. أفضل حارس جزائري حاليا بالنسبة لك؟ بومبوط. أفضل حارس في البطولة الجزائرية المحترفة الأولى؟ بومبوط. كون فريقك الخماسي من لاعبيك المفضلين. كداد، نعماني، واسيني، سعيود، صابوني. أفضل مباراة لعبتها في المسيرة ديالك لغاية الآن؟ افضل مباراة كانت هي العام اللي فات contre ترجي مستغانم، Coupe d'Algérie. ذكرى لن ينساها رميلي في عالم المستديرة؟ لن ينساها بالك كي توجت مع شباب بلوزداد championnat. كيف هو روتينك لشهر رمضان؟ والله نوض، نجي نصلي، نونطريني، نفطر، نروح نصلي التراويح، وهذه هي، نعاود نولي للدار. أكلتك المفضلة في شهر رمضان؟ لحم حلو. مسلسلك المفضل في شهر رمضان؟ ما عنديش. كلمة أخيرة لمتابعي جريدة ماراكانا، وما هي النصيحة التي تقدمها للشباب الصاعد في عالم المستديرة؟ Bon، واش راح نقول لك، كاين الشباب دوكا عندهم اللي يخدموا الخدمه، parce que الخدمة كي تخدم تنال تلقى، وان شاء الله ربي يوفق كاع les jeunes والواحد يصبر برك، الصبر هو كلش. Sinon صحة رمضانكم، صحة فطوركم، ان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا، وصحة عيدكم مسبقا.